اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم صل على محمد في الأولين اللهم صل على محمد في الآخرين اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. فاح العبير إذا ذكرت أحمد وانبرى نحو القلوب مبشرا ومعطرا يوم جمعة تذكر فيه فضائل ذكره صلى عليه فلقد جئت مذكرا صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فاضت دموع العاشقين تسيل صلى الله عليه وسلم عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة وأزكى السلام. बॉल भी हो गया है केलन हो गया
ممكن اكتب لكم ان شاء الله عضو قريبا باذن الله. السلام عليك يا حبيبي يا قرة عيني يا شفيعي يا رسول الله. السلام عليك أبا القاسم. السلام عليك أبا عبد الله. السلام عليك أبا إبراهيم. السلام عليك أبا الظهراء. السلام عليك أبا زينب. السلام عليك أبا رقية. السلام عليك أبا أم كلثوم. اللهم اجزي عنا وعن الإسلام والمسلمين خير ما جزيت به نبيا عن أمتي ورسولا عن قومي صلى الله عليه وسلم. السلام عليك سيدي أبي بكر الصديق رضي الله عنه. السلام عليك يا صديق الأمة. السلام عليك سيدي عمر الفاروق. السلام عليك يا فاروق الأمة. اللهم اجزي عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. اللهم ارحم أموات المسلمين. اللهم نور قبورهم. اللهم اجعل قبورهم نور من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم اجزهم بالإحسان إحسانا وعن الإساءة عفوا وغفرانا يا رب العالمين. اللهم تغمدهم برحمتك. اللهم اغفر لهم يا رب العالمين. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبر. اللهم نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس يا رب العالمين. اللهم ارحم أطفال المسلمين. اللهم ارحم نساء المسلمين. اللهم ارحم شباب المسلمين. اللهم ارحم شيوخ المسلمين. اللهم ارحم نساء المسلمين يا رب العالمين. اللهم رب البأس أزل البأس أشفى أنت الشافي اشفى لا يغادر سقم. اللهم اشف من يتألم ولا يعلم بألم إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشف أمراض المسلمين. اللهم اشف أسقام المسلمين. اللهم اشف من يتألم ولا يعلم بألم إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشف من يتألم ولا يعلم بألم إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشف أمراض المسلمين. اللهم فك كرب المكروبين. اللهم ارد الدين على المدينين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الجهاد. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أمورنا وذهاب أحزاننا. اللهم اجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. محمد ميمه مصر إلى أملي والحاء حب ودال الدفء مشكاتي صلى الله عليه وسلم على أفضل